السلام عليكم ورحمة بكم الناس الكل. اليوم le 19 juillet 2018 un jour exceptionnel. علاش؟ على خاطر البارح هبط الريغلومون طون اتوندو نتاع le règlement qui régisse la sélection des ressortissants étrangers بالنسبة للكيبيك. هذا الريغلومون اللي هو جديد قديم. علاش؟ على خاطر القانون هبط اللوا هذه لوا 77 اللي بمقتضاه وزارة الهجرة الكيبيكية والغوفرنمون كيبيكوا il va sélectionner les ressortissants étrangers في les programmes économiques اللي هما بالtravailleurs qualifiés, l'expérience québécoise, تم les rubriques نتاع l'entrepreneur و professeur. بدل السيستم دو سيليكسيون، عمل une méthode plus ou moins باش ما نقولوش هي بيتها كيما l'entrée express basée sur la déclaration d'intérêt اللي هي حاجة باهية للجهتين. c'est un rapport gagnant-gagnant. من ناحية الكيبيك باش تنجم تكومبلي les besoins نتاعها en termes de main d'œuvre ou employés selon ses plans stratégiques للإميغراسيون. في نفس الوقت هذا يكون عنده دي retombées على durée d'attente اللي كانت متميزة بطولها 6 7 5 سنين. On a un dossier pour avoir la validation et avoir la résidence permanente. توا les délais باش يكونوا أنقص، باش ينقصوا بصفة ملحوظة كبيرة برشا. prévu traitement يكون يوصل حتى en 6 mois vous aurez votre CSQ. ومن بعد تعداو المرحلة نتاع demande de résidence permanente fédérale اللي توا طويلة. أما ça n'empêche il y aura des négociations sur باش تولي pour que le fédéral s'aligne aux durées allouées للtraitement في الفيدرال اللي هو 6 أشهر. donc 6 plus 6 12 mois pour avoir la résidence permanente pour un travailleur qualifié du Québec. حاجة باهية بالكدا ماشيين في التوجه هذا. حبيت اليوم أنا باش نعطيكم نبذة صغيرة على شنو هما التغييرات اللي جرات ولا شنو فيه الريغلومون هذايا. قبل كما تعرفوا هبط اللوا اللي نظم، اما توا هبطوا الريغلومون معناها القوانين اللي باش معناها ديكورتيكاج نتاع القانون كيفاش يفون لابليكي مع الكري دو بونديراسيون اللي على اساسها باش تسجل سيليكسيون نتاع لي نيفو كونديدا. نتعدى لكم طون نحط لكم البي دي اف دي بور فوار شنو هو القانون الجديد. هذايا الديكري نتاع الريغلومون اللي هبط البارح كله ابار الاول التوطئات القانونيه والتفسير وهذاك الكل. ندخلوا في الصحيح اللي هو البروغرام دو ريغولي دو ترافايور كاليفي اللي يهم الأغلبية الساحقة من لي كونديدا ليميغراسيون اللي جايين من المغرب ولا من لي بي فرانكوفون لافريك سبساريان الكوتي ويست. بمقتضاه نلقاو في l'article 32 le ministre sélectionne dans le cadre du programme régulier de travailleurs qualifiés un ressortissant étranger lorsqu'il obtient le nombre de points requis comme seuil éliminatoire, le cas échéant, et comme seuil de passage prévu au règlement sur la pondération applicable à la sélection des ressortissants étrangers, chapitre Kadakade, lors de l'attribution de points à l'égard des facteurs critères prévus à la grille de sélection de l'immigration économique de l'annexe A. حاوصلكم شو معناها. قال لكم اللي الوزير ينجم يختار لي كانديدا هذوما على اساس الجري دو سيليكسيون اللي هي اون فيغور واللي هي طنوريها لكم بعد شويه. اقل ما نجم نقول عليها اللي هي ما تبدلتش برشا، اللي هنا كلكو موديفيكاسيون تاعها سورتو في النيفو لينغويستيك وفي لي زوفر دومبلوا فاليد. هنا هذاك اش لاحظت فيهم. au niveau des seuils ما ثما شيء d'acceptation soit d'employabilité soit d'acceptation. هذا اللي باش يخول لنا اللي نتوسموا خير في البروغرام هذايا و une continuité للديمارش اللي بداو فيه هما من قبل. une autre chose هنا هي déclaration d'intérêt ما عادش باش تقعد en traitement pour une période indéterminée. نلقاو هنايا في l'article 27 une déclaration d'intérêt est valide durant une période de 12 mois à compter de la date de son dépôt par le ministre dans la banque des déclarations d'intérêt. معناها ثم une banque de déclaration d'intérêt. طبعا ندخلوا في الديتاي شويه في هذه شنو هي la banque déclaration d'intérêt. راهو البروفيل يقعد 12 mois. بعد 12 mois il s'annule يتفسخ. لازمك تعاود واحد اخر في كا اللي انت تحب معناها vous gardez معناها un profil في وسط الباسان
وتستنى في les modifications اللي يتبدلوا في au mesure selon les stratégies ou les objectifs نتاع المينيستير والgouvernement. داكوردو. هذا هو معناها هذا الريغلومون هبط معناها il sera applicable à partir من 2 août prochain. حاجة باهية برشا. شنو ندخل نحاولوا نفسر لكم شوية الجري الجديدة اللي جرات. كما تعرفوا اللي كانت تماغري تبدلت جات فيها اون ميز اجور لو 7 لو 8 مارس لو 8 مارس 2017 le 8 mars 2017 جات فيها ريفالواسيون للجري هذه بونديراسيون بمقتضاها نقصوا هذيك كانت تغيير كبير شويه بمقتضاها نقصوا في لي دومين دو فورماسيون في لي بوين اتريبيي لي دومين دو فورماسيون كانوا قبل يعطيو 16 هبطوا ل 12 ولا 12 ولا 9 حاجه اخرى نحاو دي بوست سكوندير افيك دومين دو فورماسيون اللي خولت لي كانديدا من العند ومن ليران pour postuler mon projet Québec, surtout avec des quotas minimes de 5000 demandes. La majorité de l'Iran ou l'Inde, ce sont des anglophones. Pour قويو في الvaleur نتاع الفرنسي de telle sorte le poids نتاعو ولا pesant في وسط الgrille de sélection. نقصوا في les domaines de formation, نقصوا في les diplômes DEC اللي هما البوست سكوندير 3 ans اللي هما كانوا يخولوا des techniciens supérieurs avec un domaine de formation نقصولهم معناها قربت 2 points ولا 3 points. l'anglais كيف l'anglais اللي قعد هو بيدو هذايا اللي خلى الكانديداتور تكون plus sélectif penché sur le critère connaissance linguistique نتاع الفرنسي معناها اللي يكون عندهم الفرنسي باش يكونوا favorable في السيليكسيون هذايا. وحاجة أخرى امبورطونت قوي وقتها في لي سوي داكسبتاسيون إلى ما هو حالي قعد اللي هو 43 سوي دومبروبيليتي للسيليباتير و 50 سوي داكسبتاسيون و 59 بالنسبة للفامي. باهي نحاولوا نفسروا ندخلوا شوية في لي ديتاي نتاع الغري دو بونديراسيون اللي هي قالت هي بيدها في او نيفو سكولاريتي قعد نفس الباريم يبدا من 2 بوان اللي عنده دي اس اللي هو نقولوا باك معناها سكوندير نتاع الدول نتاعنا اللي هو ياخذ 2 بوان اليميناتوار اللي ما عندوش دبلوم من غير ما يقدم معناها سوا اليميني ديبوي الديبيو. حاجه اخرى قالوا هما بيدهم لي دومين دو فورماسيون هنا نشوفوا اللي لي دومين احنا لي ressortissants étrangers ils sont concernés par la partie 1 كما تعرفوا هذوما التابلو نتاع لي دومين دو فورماسيون اللي يتبدل اللي في ليترونجي اي سون كونسيرني باغ لا بارتي 1 خاطر البارتي 2 هما اللي ماخذين ديبلوم في الكيبيك. قالت ما تبدلتش هاكم تشوفوا معناها كاتيجوري الA 12 البي 9 6 et 2 الاو والاف والجي 0. النيفو نتاع الاكسبيريونس قعد هو بيدو البارام ما تبدل شيء من 6 شهور حتى كش العامين 4 بوان حتى كش الاربع سنين موان 1 mois 6 واللي من الاربع سنين الفوق 8 mois ديكلاري. الاعمار كيف ما ثم حتى شيء. الفرنسي هنا الجري نيفو 7 اللي هو حسب البارام نتاع الكنديان الان سي ال سي هذاك البنش مارك. اما المقابل نتاعو سيستم اوروبيان اللي هو تعرفوه بكن كاتيجوري بي 1 بي 2 والا 1 والا 2 سي 1 وسي 2. هنا طالبين في الفرنسي في الاورال نيفو 7 و 8 اللي هما المقابل نتاع البي 2 خلاهم ما صعبوش فيها اكثر. قبل كانت في نيفو 5 و 6 توا طلعوا لل 7 و 8 معناها نيفو بي 2 في اللغة يعطيكم 5 سي 1 يعطيكم 6 والسي 2 يعطي 7 بونتو في اللغة لي دو زيبروف. في ليكري كيف من البي 2 تاخذوا 1 بوان بلافون في لي دو زيبروف écrites. Par contre هنا نشوفوا une petite modification جرات اللي هي في l'anglais. l'anglais كان تذكروا قبل في الكومبريهنسيون écrite كانت كي توصل نيفو 4 تعطيوك 1 بوان توا ولات 0 معناها قويو. حاجة أخرى هذه في الكومبريهنسيون écrite قبل كانت تعطيوك 4 بوان كي توصل 4 في الكومبريهنسيون écrite تاخذ 1 بوان توا لا وليت تاخذ 4 0 معناها لازمك توصل نيفو 5 pour avoir 1 بوان. هذه من ناحية أخرى بالنسبة اللي عندهم نيفو افونسي في l'anglais دونك قبل كانوا كي يوصلوا للنيفو 7 ياخذوا 1 بوان من 7 وانت طالع في
في لي زيبروف اورال ياخذوا 2 بوان، توا لا لازمهم من نيفو 9 باش ياخذوا 2 بوان. دونك هوني كانت من 5 à 7 تاخذ 1 بوان، توا ولات معناها قبل كانت من 8 à 12 تاخذ 2 بوان، توا نو من 9. معناها il faut justifier plus de compétences في l'anglais oral pour avoir le plafond اللي هو 2 pour chaque épreuve orale. السيجور في الكيبيك قعد هو بيدو، معناها ما تغيرش. 2 semaines pour avoir minimum 2 semaines pour avoir 1 point، أكثر من 3 شهور تاخذ 2 points، والآخرين الكل ليي بالإكسبيريونس كيبيكواز، معناها اللي عنده دي ديبلوم يقرا ولا عنده ترافايور تمبورير سيجور دو ترافاي ياخذوا 10 points. هذايا اللي معناها سو كو لي كاركتيريز. هذه هذول مش شاكك فيها، ما تنزل نثبتها. باهي autre chose هنا في الفامي قاعدة انشونجي، معناها كان الزوج والزوجة، الكونجوان دو في، الفيس والفي، والبير والمير، والفرير والسور، والغران بير والغران مير، هما اللي يعطيو بوانات. العم والعمة ولا ولد الخو ولد العم ولا ولد العمة ما يعطيوش حتى بوان. معناها لا فامي بروش رابروشي هذيك اللي تعطيك 3 بوان سبليمونتير. En ce qui concerne الكونجوان قاعد انشونجي نفس الباريم اللي كانت قبل. قعدت هي بيدها، ما ثماش تغييرات كبيرة، بما أن اللي هي مطالب ولا مطالبة بالليزيبروف أورال سولمون في الفرنسي كومبريهنسيون والإكسبرسيون أورال، وغير مطالبة لا بإكسبيريونس بروفيسيونيل ني ليزيبروف إكريت نتاع الفرنسي ني بالليزيبروف نتاع الأنجلي. هذا هو بالنسبة للكونجوان. هنا الموديفيكاسيون ماجور اللي جرات في الواحد، وديجا قلت عليها أنا في دون زين فيديو قديمة وعملت بوبليكاسيون، قلت لكم معناها غير طبيعي اللي هما يعملوا ديكورتيكاج نتاع لي ريجيون في المترو في الريجيون نتاع الكيبيك. قلت لكم ثم حاجة باز باش يعطيو عليهم دي بوان، وكيما توقعت بالضبط نشوفوا هنيا نلقاو اللي هما عملوا ديكورتيكاج نتاع لي ريجيون نتاع الكيبيك بروفانس، وعطاو كل وحدة بوان. Et fort probable اللي هذوما ils sont changés d'une façon périodique، يتبدلوا خاطر هذوما الباز نتاعهم سور هو الدوموند نتاع المارشي دومبلوا. sûrement il y aura des règles معناها des mises à jour بالنسبة لي règlements d'une façon périodique، نتصورها رابورشي pour combler les besoins de différentes régions. مثلا هنا نجيو نشوفوا في المونتيريجي، في المونتيريجي هنا نلقاوها اللي عطينا 14 بوان. نتصورها من بعد مثلا ياخذوا البزوان تاعهم تهبط تولي 10 بوان، و بار كونتخ لو غاسبيسي هنا عاطين 10 بوان تولي هي 14 كي تولي فيها بونغي. نتصور باش يلعبوا على الفاكتور هذايا. كيما تعرفوا قبل كانت لومبلوا فاليدي في وسط المتروبول نتاع مونريال، معناها تجي اوفر d'emploi validé. شنو معناها offre d'emploi validé؟ معناها l'employeur il a exprimé un besoin pour recruter quelqu'un de l'étranger après avoir satisfait à l'exigence de ne pas pouvoir trouver un employé résident permanent ولا citoyen canadien. شنو معناها؟ معناها العرف لازم يبرهن اللي هو مرقاش خدام résident permanent ولا كيبيكوا pour combler البوست اللي هو يبروبوزي فيه. على هذاك تلز باش يجيب un employé de l'étranger. هنا يطلب الموافقة اللي هي تتمثل في étude d'impact sur le marché du travail، لازمها تجيه بوزيتيف. هنا يدوا جوستيفي الخدمة نتاعو عنده معناها il a été déclaré ولا السوسيتي تخدم مينيموم 12 شهر ومخلص لي زامبو نتاعو، و يسونجاج دو معناها سولون لو شوا عندك في الباس سالير والاو سالير باش يخلص لومبلويي حسب لي نورم كيبيكواز كيما لي زومبلويي اوردينير. ثم دي فورمulaires، c'est un processus un peu indélicat, mais pour le professionnel c'est le quotidien, mais pour les gens ordinaires c'est un peu délicat. Il y en a d'exigences, l'employeur qui doit déclencher ce processus. C'est pas مش الخدام، لازم العرف هو اللي يبدا البروسيسوس pour avoir l'offre d'emploi validée، ياخذ الموافقة، ومن بعد هو باش نطلبوا به البيرمي دو ترافاي تمبورير، وهذاك باش يتحسن. كان دبرتو ان اوفر دومبلوا باغ اكزومبل من لا بي تي بي تاخذ عليه 13 بونتو 13 سي انورم بالنسبه قربت ل 25% من الجري كامله سور 50 بوان 13 بوان سوبليمونتير. معناها فو سوري بيان معناها كلاسي في وسط الباسان. هذا يخول لك اباغ اللي هو التريتمون نتاعو باش يكون رابيد. دونك هنا لي زوفر فاليدي
à l'extérieur de la communauté. قبل كانت تعطي 10 points تا ولات فرقة minimum 10 avec un je vois اللي هي البلافون 14 أكثر وحدة تعطيني 14 شودير ولا بلاش هذوما تلقاهم لي ريجيون ان بو لوان على مونريال هذوما اللي يحب يمشي لهم يمشي يخدم غاديكا ils aura de la chance معناها هنا كيما قلت لكم قبل ils vont chercher les besoins des régions هذه هو الباز نتاعهم pour combler la pénurie اللي يشهدوا فيها معناها il y en a des entreprises qui ferment pour pénurie ما ثماش خدامة de telle sorte ils vont inciter les nouveaux immigrants باش يخرجوا على الميتروبول خاطرها تري ساتوري مونريال تعبات العباد ولات ما عادش لاقي يخدم يمشيو لي ريجيون تلقاو الخدمة و أغوغو معناها هذه شنو موديفيكاسيون ماجور في الجري دو بونديراسيون لي زونفون نورمالمون هنايا بعد الفاكتور هذايا نورمالمون il y en a le seuil d'employabilité هنايا لو سوي دومبلوابيليتي بالنسبة للسيليباتير لازم يوصل 43 وبالنسبة للكونجوان معناها دوسي فامي لازم يفوت 52 بعد هذاك كان تعداوه ils vont calculer le score alloué للصغار chaque enfant عنده 4 points après أقل من 12 avec un plafond de 8 points الأولاد الصغار اللي أكثر من 13 ل 21 ياخذوا 2 points ومن بعد le point bonus اللي هو تاع capacité d'autonomie financière juste un formulaire à signer وتاخذوا به 1 point mais vous devriez le justifier le montant هذايا وقت اللي توصلوا الكيبيك لازمكم تجيبوه تم المونطون هذايا ديتايي في الفورمulaire je crois 522 نتاع l'autonomie financière بعده هو نوصلوا للسي داكسبتاسيون اللي قاعدوا انشونجي حاجه باهيه برشا معناها تو لي كانديدا اللي كيون كالكولي لور سكور à partir من le 8 مارس 2017 حتى شي توا وبعد لو 2 اوت السكور نتاعهم يقعد انشونجي سوف للعباد اللي عندهم اللي عملوا تيست لينغويستيك نتاع لونجلي يفيريفيو الكات هذيك اللي كان ماخذين 1 بوان على كات راه ولات زيرو في الجري الجديده هذه هي السول شونجمون بالنسبه للجري واللي عنده اوفر فاليد هذاك يزيدوا البوانات هذوما يتزادوا له سا ديبوندرون بالاوفر نورمالمون قبل يبدا محسوب ب 10 بوان ماتنون يشوف الريجيون ويزيد على اساس الجري الجديد دونك هذوما هما لي سوي اليميناتوار داكسبتاسيون السيستم الجديد هذايا مش مبني على لي فاكتور دو معناها لي كالكول دو سكور هذايا معناها تو سامبلومون زادت له حاجه تري امبورطونت اللي هما لي فاكتور دو سيليكسيون لي فاكتور دو سيليكسيون شنوما هذوما يقعدوا على كيس دو مينيستير ديميغراسيون selon leur planification stratégique selon leur objectif opérationnel et tactique au niveau de l'immigration معناها هما لي بوزوان نتاعهم مع لومبلوا يشوفوا شنو حاجتهم باغ اكزومبل نعطيكم تيتر ديكزومبل مثلا حاجتهم ان دومين بريسي دو بوينت كيلكو شوز كوم سا ينجموا يعطيو بوينات سوبليمونتير المينيستر يزيدوا البوان هذاك يقول له انت حاجتي بيك هو ديجا لي بروفيل كل عنده في الباسان باش يمشي كلكان يبعث له انفيتاسيون ولا يزيدوا دي بوان باش يقوي في السكور بور لو سيليكسيوني هذوما دي فاكتور دو سيليكسيون على كيس دو مينيستير هو يتصرف فيهم ويتبدلوا ما نعرفش ils vont les publier ils vont pas les publier à savoir ما نعرفوش شنو باش يجرى دونك شنو باش يجرى توا عباد باش تسال على السوميسيون ابريوري معناها نقولوا 80% مش باش تجرى السوميسيون على لونسين ميثود معناها اللي باش تحل الدات والتعبيد كل شيء بالضبط احسن باش تحل الباسان شنو هو الباسان نورمالمون مي دون source non officielle basée sur un témoignage على عباد جاتهم invitation pour essayer le nouveau portail عملوا un nouveau portail سماوه لاريما البورتاي هذايا شنو معناها c'est un calculateur sous forme de portail شنو باش تعمل فيه يبدا محلول d'une façon permanente العباد الكل اللي عنده intention de résider في الكيبيك باش يدخل السيستم هذا ويدخل لي زانفورماسيون نتاعو اوكي une fois دخل لي زانفورماسيون نتاعو السيستم هذا il va le trier selon les critères normalement لازم يفوت لي سوي داكسبتاسيون pour l'accepter السيستم هذا فيه بارير ما يخليكش تدخل كان ما وصلتش لي بوانتاج هذا يمكن تدخل لي دوني يكالكل لك اوتوماتيكمون كان ما خلطش يقول لك نو فو نيت با ادميسيبل في ريسيي ultérieurement كانك سي بون يخليك تدخل كي تدخل الباسان من بعد تجرى فيه جونغ دو ترياج ويكلاسيك حسب
حسب العباد معناها حسب الكريتير نتاع العباد الموجودين في الباسان في الوقت هذاك وسولون لي فاكتور اللي دخلوهم ليميغراسيون دو فاسون مومونتاني ولا بيريوديك كوتيديان hebdomadaire ما نعرفوش هما يحطوا دي فاكتور كلي يزيدوهم هذوك بور فافوريزي كيلكو دوسي على حاجات حسب هما لي زوبجيكتيف نتاعهم هذايا سا نومبيش اللي الحاجه ترون كومان هما لي فاكتور داكسبتاسيون هذوما لي فاكتور les critères de sélection, le pointage, le minimum exigé pour pouvoir déposer ou rentrer dans le site. هنا شنو يخلينا نفهموا في معناها نركز ولا نحطوا سطرين ولا ثلاثة سطر تحتها هو السيستم هذا جديد راهو بازي مادامو محلول دون فاسون بيرمانونت معناها باش تكون اكسبتاسيون دو ماس معناها باش يقبل الدوسيات الكل من جميع مشارب الدنيا معناها باش يقبل ديما محلول العباد الكل تصب هنا لنا دو تروك سوا باش يطلبوا اونورير في الصبان اللي هو يمكن وكلش يطلب لك فري بور بوفوار ديبوزي ينجم ولا بور غاردي لا سيسيون هذا تصب كان قبلك يدخلك يطلب لك فري بور غاردي لا سيسيون دورون 12 موا ا سافوار ريست كونفيرمي ما نعرفوش ولا باش يخليه محلول دو فاسون بيرمانونت اما هنايا on doit penser الكاباسيتي اللي عمل اللي كي ديفلوبي سيت بلاتفورم حتى الشارج هذيك بتاع لي دوموند اللي تصب او ميم طون وي او نو ريست ا كونفيرم بي السيستم هذا انفورماتيزي نورمالمون كيما تعرفوا لي زورديناتور ولا السيستم انفورماتيك يخدموا برانسيب بينار معناها ما يفهمش هذايا تحكي لي وتقول لي حكايه دي ديكلاراسيون سولونيل ما يفهمهمش يفهم كان واحد وصفر 1 و 2 وي و نو هذاك شنو يفهم شنو معناه نجيو نشوفوا في لي فاكتور دو سيليكسيون تاع الكيبيك نلقاوهم سوسيو ايكونوميك شنو معناها ثما دي فاكتور اللي ماهمش كونتيفيابل مثلا تقول دومين دو فورماسيون سي كوا ان دومين دو فورماسيون باش يفهمها اورديناتور تقول له دومين دو فورماسيون ما يفهمش لازمو ريفيرونس لازمو معناها ان دومين دو فورماسيون انفورماتيك لازم في مخه كود 1 باش يعطيك سكور هنايا في السيستم فيدرال il exige un évaluation de diplôme étranger عندهم باز دو دوني un rapprochement avec un calculateur de score باش يربط انت عندك دكتوراه اوتوماتيكمون تاخذ 14 ولا تاخذ 100 ولا تاخذ نابورت كال حسب الكري نتاعك الكيبيك لا هنا شنو نقولوا هنا لازمهم حاجه باش تعطيك كومباريزون اللي هي ليفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم اللي قلت لكم عليها عندي قبل العام عاودت لكم 6 شهور عاودت لكم راهو فوق بروبابل سيغمون ماتنون حسب لي تيمونياج اللي يعملوا في الليسي في البلاتفورم هذه لاغيما غير انا بيرسونيلمون مازلت ما جربتهاش انا سولون تيمونياج خاطر مشيت دي فرونسي معناها بلوتو كليونتيل فرونسيز هما اللي عملوا ليسي نتاع البلاتفورم هذيا طلبوا عليهم اسكو فوز افي في ليفالواسيون كومباراتيف تحط وي او نو معناها كي باش تقول وي ils vont demander les références automatiquement système باش يفهم باش يكالكل وحده معناها باش يكالكل لك niveau de scolarité au domaine de formation il va vous allouer des points adéquats concrets سكورك باش يكون حاضر avec des tests linguistiques فيهم les références فيهم les codes باش يقول لك قداش خديت سكورينغ باش يعطيك في النيفو 7 automatiquement يعطيك 5 points par exemple كيما السيستم اكسبريس فيدرال bassin d'entrée express fédéral donc dans ce sens vous allez avoir votre score adéquat et vous serez dans un premier lieu accepté في البassin et dans un deuxième lieu sélectionné et invité à déposer une demande اللي برشا عباد باش توقف توا باش يقعدوا يستناو في ليفاليواسيون كومباراتيف اللي الدوري نتاعها في 3 شهور افيك البوزوان اللي باش يتخلق باش تولي الدوري تاع 6 شهور انا قلت لكم توا c'est le moment ou jamais de déclencher un processus pour avoir vos évaluations comparatives de diplôme خاطر من بعد باش توليو تتعطلوا في les évaluations comparatives bref je passe donc السيستم هذا لاغيما باش يعمل كالكول كل شيء اون فوا باش يبدا قدام الباسان المينيستير باش تشوف لي بروفيل اللي حاجتهم بهم وباش تعيط له اون فوا اختارت بروفيل باش تعطيه انفيتاسيون الانفيتاسيون هذيك هو ديجا عامل كونت مون بروجي كيبيك ومعمر فورمولير دوموند سي اس كيو اللي هي الكوبي نيميريك نتاع الفورمولير 0520 اللي هو الكلاسيك النورمال هذاك اللي معمر 0520 بدلته سو فورما نيميريك comme un formulaire en ligne في البورتاil Mon Projet Québec. Normalement, ils vont ajouter حاجة معناها pour
faire la liaison avec la RIMA. شو معناها باش يزيدوا شي بوطون تجي ميز جور مثلا ولا entretien technique يزيدوا فيها بوطون اخرى في الفورمulaire avant de soumettre peut-être معناها ما باش يزيدوها سور باش يقول لك le numéro de l'invitation. l'invitation اللي بتجيك بالريما باش تاخذ النمر نتاعها وباش تقول باش تحطها انت في المون بروجي كيبيك هذيك اللي باش تخول لك تعمل السوميسيون ما غير هذيك ما تنجمش تعمل السوميسيون. اون فوا عملت السوميسيون عندك 30 يوم باش تخلص تتعدى معناها يمشي الباركور التريتمون ابخي اون دوغي نقول لكم من بعد لي دوغي معناها ابروكسيماتيف ديكلاري اوفيسيالمون شنو هما تجيكم سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك بك الورقه هذيك باش تعملوا دوموند فيدرال بور افوار لا ريزيدونس اللي هو دوموند بري دو ار سي سي باش تاخذوا الكارت دو ريزيدونس الديري نتاعها توا 17 شهر. Sûrement, il y aura des négociations avec le parti fédéral pour diminuer les durées d'attente بالنسبة للترافايور كاليفي نتاع الكيبيك خاطر مش نورمال لي زوتر بروفانس تريتي لهم الدوسي نتاعهم دون 6 mois والكيبيك تخليه 17 اللي هو غير معقول. Sûrement il y aura des changements الدوري هذاك با ينقصوه مادام الكيبيك il s'est aligné avec le principe نتاع l'entrée express fédérale الفيدرال ما عندوش علاش pour vérifier l'admissibilité معناها سانيتير والانكيت سيكوريتير يعمل لك تريتمون في 17 شهر مش معقول. نورمالمون يوغا دي موديفيكاسيون دون سو سونس باش الدوري ما يفوتش 12 موا بالنسبه للترافايور كاليفي الكيبيك العوام القادم. دونك ريكابيتولون اول حاجه باش تسجل كرياسيون تاع بروفيل على ريما باش تعمل ديكلاراسيون دانتيري نتاعك. ديكلاراسيون دانتيري نتاعك لازم تو لي دوني نتاعك عندك بما فيهم لي تيست لينغويستيك et l'évaluation comparative des diplômes pour pouvoir postuler. تدخل في الباسان باش تسجل سيليكسيون تجيك انفيتاسيون من عند لا ريما تصبها في المون بروجي كيبيك وتعمل السوميسيون نتاعك دو تيل سورت تكمل البروسيسوس بور افوار الدنيا معناها بور افوار سي اس. هذا هو بالنسبه للديكلاراسيون. هذوما التوقعات كما نقول لكم حسب قراءتي الشخصيه للكريتير reste à confirmer كان ثم دي موديفيكاسيون سورتو في هذه البلاتفورم وكل شيء جو فوغي او كورون مي هذا هو بلوز او موان التوجه العام نتاع الميثود دو سيليكسيون. الحاجه الباهيه اللي الكري قعدت هي بيدها البونديراسيون قعد هو بيدو جوست بتيت موديفيكاسيون بالنسبه للامبلوبيليتي او نيفو نتاع لونجلي. به برشا عباد يقولوا كيفاش عندنا شانس احنا باش نتعداو واحنا ماناش في الدومين دو فورماسيون. هنا نحب نرجع لكم نعقل لكم نرجعوا للبلان استراتيجيك نتاع الكيبيك اللي بينت فيه التوجهات نتاعها نتاع الكلاسمون. هنا شنو نجيو نشوفوا نلقاو في الديلي دو تريتمون في الديلي هذاك 2.1.2 اوكي باش نلقاو الديلي دو تريتمون دي دوموند نجيو نشوفوا هنا في لانويل من 2018 2021 يحبوا يتريتيو في 16 موا pour déclaration d'intérêt. معناها الدوسي يدخل في déclaration d'intérêt وتجيه l'invitation ils vont traiter son dossier en 6 mois pour lui attribuer la certificat de sélection Québec. مش باش ياخذ الفيزا باش ياخذ السيرتيفيكا sélection Québec. داكوردو حاجه اخرى امبورطونت نمشيو 2.1.3 نلقاو البروبورسيون دي بيرسون اللي هما في الترافايور كاليفي وعندهم فورماسيون دو موند معناها اللي عندهم دومين دو فورماسيون في الكاتيجوري الا والبي والسي نتصور في الدي يمكن الماجوريتي الا والبي والسي هذوما نجيو نشوفوا نلقاوهم او موا 70000 معناها لنا اون بريوريتي بالنسبه للعباد اللي في لي دومين دو فورماسيون تاعهم مطلوبين اللي هما ماتنو نحوصل لهم هم جملة اللي هما تو سكي لي بالانفورماتيك وما تبعه تو سكي ماركتينغ جيستيون دون سو سونس لي زادمينستراسيون عندك السونتي عندك الجيني بانواعها جيني الكتريك الكترونيك والميكانيك جيني سيفيل اوسي لنا الترادكسيون من حفظت عندك الكويزينير في الدومين سي ثم الليسته كامله دي دومين هذوما بريوريتير مي 70%. شنو يعني معناها ثم 30% ils vont être sélectionnés ماهمش في الدومين. شكون هذوما؟ مثلا اللي عندهم الدومين في لي لونغ فرونسي بالانجلي دروا لي ليتر جيوغرافي تاريخ معناها العباد الكل ils ont de la chance 30% c'est énorme
Pour un quota تندخلوا لبعد نشوفوا قداش النمبر دو دوموند نورمالمون بريفو اكسبتي كي نحسبوهم نلقاوهم ابوبري في 7000 ماهمش في الدومين معناها ابار اللي عندهم لي دومين دو فورماسيون هذوما قرابه 15000 باش يقبلوهم ثم قرابه 7000 دوموند تتقبل على اساس مش في الدومين ومادامهم او موان 70 معناها ثم un bon nombre qui peut être sélectionné معناها الفرصه متاحه للعباد الكل pour déposer leur demande ما ثماش واحد يقول لك انا دوميني مش مطلوب ودوميني مش مطلوب نو انت تحط الدوموند بتاعك ما عندك مخاطر هما les critères de sélection vous satisfait معناها le critère de sélection معناها le point de sélection critère de sélection معناها البوانتاج نتاعك فوت 50 ولا 59 en tant que famille ديبوزي لا دوموند نتاعك ينجموا يعيطوا لك معناها تدخل بك 30% يعيطوا لك بدات خاطر عندك صغار بدات خاطر عندك النيفو لينغويستيك كبير عندك لونجلي قوي عندك حاجه معناها يعملوا ان كومبينيزون هما دي كروزمون دي فاكتور كيما قلت لكم عليهم لي فاكتور على جيز نتاع ليميغراسيون معناها هما يتحكموا فيهم يقول لك انا حاجتي واحد عنده فوق ال 50 بوان ولا عنده 50 بوان اما عنده نيفو 8 في اللونجلي وعنده نيفو 9 في الفرونسي عنده دو كريتير هذوما حاجتي به السيد هما بوتيتر يسيبل كالكان دون لا تراديكسيون ولا دون لا مثلا ان دومين نتاع جيد تورستيك حاجتهم باللي جيد تورستيك شنو هما لي كريتير نتاع جيد تورستيك واحد عنده تاريخ وجغرافيا وعنده نيفو افونسي بيلانغ معناها ان نيفو افونسي ياخذ بوانات سبليمونتير يعيطوا بورتون اللي هو دومين اون ني با بريوريتير هكا تيتر ديكزومبل معناها سا نومبيش العباد الكل elle peut déposer leur demande حضروا رواحكم les évaluations comparatives récurrent والconjoint les tests linguistiques نتاعكم حاولوا عديوا l'anglais si c'est possible sinon le français ما تطيحوش على البي 2 de préférence avoir C1 de préférence pour avoir plus de chance et pour avoir un معناها في الكلاسمون تكونوا فافوري على الاخرين علاش خاطر نجيو نشوفوا هنايا تنزيد نوريكم نمشيو شويه نلقاو هنايا في 2.16 proportion des adultes sous catégorie qui déclarent connaître le français معناها au moins 85 معناها يلوجوا على الفرانكوفون حاجتهم بالفرانكوفون وكل ما يكون سكور قوتك اكثر الفرنسي تكون بلو فافوري هذه افونتاج نجموا نلقاو شنو اخر هنايا هذه ما يهمناش فيها باهي نشوفوا 2.3.1 هذايا نلقاو النومبر 2.3.1 النومبر دو بيرسون ايميغرانت ادميز او كيبيك annuellement هنا نشوفوا اللي في 2018 طالبين من 49000 jusqu'à 53000 معناها ثم 49 ل 53000 اكسبتاسيون في 2018 برك تو كاتيجوري كونفوندو صحيح اما نجيو نشوفوا نتاعهم لي ميغراسيون ايكونوميك اللي هي في 2 3.2 نلقاو اللي هما لونسومبل 50 من 2019 63% معناها 63% هذوما يدخلوا في الكاتيجوري ايكونوميك ما فيهمش كالباريناج والريفوجي وهذوما الكل لا 63% من 50000 معناها اون بو استيمي ا جوسكا 30000 دوموند في الترافايور من معناها في الاميغراسيون ايكونوميك نقولوا هكاك في الترافايور كاليفي قرابه ال 25000 يقبلوهم في الترافايور كاليفي 25000 كي نعملوا بروبورسيون قبيله كما قلنا احنا 70% اللي هما دومين دو فورماسيون معناها 25000 نحطوا 7500 هذوما دي دومين مش مطلوبين معناها اما يقبلوهم 7500 في العام سي بوكو سي قرابه 750 بار موا اوكي بارتي فرانكوفون شنو هما في العالم بارتي فرانكوفون اللي هما شنو هما لو غران ماغريب افيك لافريك سوبساهاريان كوتي ويست مش حتى كوتي است هذوما هما ils vont se disputer 7000 places par année في دومين نون بريوريتير الدومين بريوريتير 15000 ولا 16000 معناها سي نورم سي بوكو وهذا ما يمنعش اللي هما قاعدين يقدموا زادوا يطلبوا في البلان تاعهم استراتيجيك ماشيين يقدموا 2019 ومن بعد يحاولوا يزيدوا خاطرهم ايزون بوكو بوزوان ايزون لو بلان دومبلوا في الكيبيك والايكونومي لازم تدور قاعده واحله خاطر ما ثماش خدامه الاسباب عديده ومتعدده ما ندخلوش في الديتاي نتاعها تعطينا المستقبل بروموتور باهي برشا بريباري فو دوسي سو المومون جامي الكيبيك حلت البيبان على مصراعيها كما يقولوا حضروا رواحكم لي دوسي صحيح افيك معناها الفلكتواسيون نتاع الدولار والدينار و دون سارتان بيي نحسوا اللي سي ان بو شير مي سو المومون سي ان روتور سور انفستيسمون تري رابيد وفي نفس الوقت الكاليتي دو في
incomparable pour ne pas dire une autre chose. C'est le moment. الكيبيك حلت بروفيتيزون هذا شنو نجم نقول. اوكي هذا هو بالنسبه لليوم. هذا ريكابيتولاتيف معناها شنو جرى في الريغلومون جديد، حاجه باهيه برشا معناها كيفاش نقولوا وصلنا او بو دو تونيل او مو عندنا دي دات فيكس، عندنا ان ريغلومون كي ريجيس لاكسيتاسيون دي ريسورتيسون، حاجه بروفيتابل. ما نجمش نعدي هكايا غير باش نقول en tant que consultant en immigration في الكيبيك. Si vous sollicitez notre assistance pour déposer vos demandes et pour vous assister pour arriver au Québec pour le moment, نجموا تكلمونا n'importe عندنا البيرو نتاع مونريال، تونس، سوسة، ألجي، الرباط في المغرب ainsi que دوالا في الكاميرون. نجموا تكونتاكتينا، لي كوردوني هاكم يمشيو اون بوكل في الفيديو هدايا. ومرحبا بكم. Un message direct pour nos candidats en cours. Normalement, tous vos dossiers ils sont prêts. Vous avez vos évaluations comparatives déjà maintenant. Vous avez vos tests linguistiques. Juste, il faut mettre à jour vos formulaires que je vous ai communiqués sur le portail professionnel اللي ما بيناتنا. تدخلوا بالكود نتاعكم تعملوا ميز جور نتاع الفورمulaire 0520. كان عندكم دي موديفيكاسيون نورمالمون اللي مع كل شيء يبدا اجور، اما اللي عنده بتيت موديفيكاسيون يحاول يعملها تو، يعمل لها اون ميز اجور، تزاد له شي صغير، تزاد له شي اكسبيريونس، بدل شي تيست لينغويستيك، يكومونيكينا تو لي زانفورماسيون. خاطر ديسي لو 2 اوت نورمالمون نشوفوا سيستم جديد اللي هو اون فاز دو تيستينغ، لازم نجربوه السيستم هذا فيه شي مشكل ولا حاجه. باغ لا سويت باش نعملوا لكم لي بروفيل نتاعكم في الأغمة هذا جديد، والله يوفق الجميع وإن شاء الله نشوفكم كلكم في الكيبيك، وبارك الله فيكم وميرسي.